السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ غبرت عليكم ياك؟ انا عارفه راسي غبرت، انا عارفه راسي واحد الباسله. رمضان مبارك سعيد بالصحه والسلامه، وباش ما تمنيتو يا ربي، وطول العمر لوالدينا، والله يرحم جميع المسلمين يا ربي، واللي عنده شي امنيه، واللي عنده شي احلام، واللي عنده اي حاجه في خاطره، الله يسهل علينا كاملين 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 يا ربي. راه كنجمع راسي باش نكونوا متفقين. اليوم جيت نشارك معكم واحد العصير اللي زوين بزاف تيعجبني. وقلت علاش لي ما نشاركوش انا معكم. حيت كاينين الناس اللي ما كيشربوش الحريره بزاف، وكياخذوا العصير المملحات بحالي. حتى انا ما كنصرفش الحريره بزاف، يعني الا صربت كنصرب غير واحد شويه، كنصرفش بزاف. المهم الحريره ضروري خصها تكون، يعني باش ما تكونش ما صربه صافي ما تكونش. ضروري خاص. شوفوا عندكم تجي شي نهار تقولوا لا راه فاطمه زهره كتجي عندنا راه ما كتشربش الحريره، راه كتشرب غير العصير. لا، عندك شوفوا انا راه عيني اللي كتاكل ماشي فمي اللي كياكل. المهم ما عليناش، ما نطولش عليكم بزاف. نخليكم مع الطريقه ديال التحضير، وما تنساوش لايك وتابوناو وتبارطاجيو مع الناس جداد اللي غيدخلوا عندي ان شاء الله باذن الله. ونخليكم مع طريقه التحضير، بقاو معايا. حنا سيداتي وساداتي خديت 9 ديال الحامضات. المهم خذوا 9، خذوا 10، خذوا 8. المهم انا خديت 9 وفركت باباهم مزيان مزيان مزيان. وهنايا عندي كاس ونص ديال سنيده، وخديت هذا المول هذا باش غنحك فيه هاد الحامضات. غير غادي نحك غير شي وحدين، ما غاديش نحكهم كاملين. بقاو معايا نحكهم وعاود نرجع لكم. هنايا ملي حكينا دوك الخمسه، عطانا هذا الشكل هذا. المهم نتوما كتعرفوا ملي كيتحك الحمض كيعطينا هذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نشدو هذوك الخمسه، وغادي نحيدو لهم راسهم من هنا ومن هنا، نحيدو لهم الريوس ديالهم، نقطعوا لهم ريوسهم. وكنشدهم كنقطعوهم دويورات. بعد ما شدينا هذوك الحويمضات قطعناهم بدويورات، عطاتنا هذه الكميه هذه وحطيناهم على جانب. وشدينا هاد الربعه هما قطعنا باباهم في النص، حيدنا لهم الصوم. ومن بعد شديناهم هادو غادي نعصرهم ونرجع لكم. وشديت هاد الحويمضات اللي كنت قطعت ودرت فوق منهم سنيده، كاس ونص ديال سنيده عندك، وتمشيو تزيدوا. ودرت عليهم هذوك الحامضات اللي كنت قلت لكم راه غادي نعصر، هما هادو. غنخليه واحد ساعتين وغادي نرجع لكم. هنايا شديت واحد المعلقه وبقيت جالسه كنخلط على الله وعسى باش يذوب لينا داك السكر اللي كنا درنا. وخليته ساعتين وبقاو معايا عندك، وتمشيو لشي بلاصه باش ما تنساو حتى شي حاجه. بعد ما خليناهم ديك الساعتين كيرطابوا لينا، كنشدو واحد المعلقه
كنبداو نمعسو بهم بهاد الطريقه هادي. بقاو معايا ما تمشيو فين، انا غنمشي نمعك باباهم ونرجع لعندكم. هذا هو الشكل ديالهم، تيوليو خاويين من الداخل، ولكن واخا هكا كنبقى نمعس فيهم. هنايا هزيت جوج كيسان ديال العنبه ديال الحامض خويتهم، وشديت هاد الكاس هذا اللي كيهز ليا جوج ديال الكيسان وربع، وعيد جوج ديال الكيسان وربع، يعني في المجموع كامل غيكون عندكم 7 ديال الكيسان ونص اخوتي. سمعتوني مزيان، اعيد 7 ديال الكيسان وربع اخوتي خواتاتي. وديال العنبه ما تنساوش، حيتاش ما قلتهاش لكم، قلت زعما باش نوضح لكم مزيان، 7 الكيسان ونص ديال العنبه. وهنايا غادي نقول لكم الا جات عندكم الحاجه زبيده ولا الحاجه فاطمه ولا خصوصا الحاج حمد عندك، وتنساو ما تحطوش ليه هاد العويصير الزوين، خصوصا غنأكد على دوك اللي ما كيشربوش الحريره بحالي، حطوا ليهم هاد العصير غيعجبهم بزاف. وما تنساوش كومونتير زوين ولايك، وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم. سلامه.